ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل سمك شخوره، او يعني اي نوع بقى، اي اسم بقى، في كل مكان ليه اسم مختلف. يعني احنا هنا في اسكندريه بيقولوا عليه شخوره. فمعايا سمك شخوره، ومعايا سمك بلطي كده نضفته فتحت بطنه، ومعايا هنا سمك برضه نضفته عشان هقليه. بس هنبدا بقى بالسمك الشخوره على البوتاجاز وبعدين نرجع نكمل. بصوا يا حبايبي، انا ولعت على الصواني اهي على نار عاليه. وبصوا بحط كده ايه اهو اهو، وببدر بقى. أنا طبعا بصوا سايباها ببطنها، عايزه تفتحيها انت عادي، بس احنا عايزين ناكلها يعني ايه ببطنها النهارده. اوقات بفتحها وبحشيها برضو عادي، بتبقى جميله برضو، بس احنا عايزين ناكلها كده ايه النهارده. مره تانية ان شاء الله بعملها معاكم برضو مفتوحه ومحشيه، وبتتقلى برضو بتبقى جميله وهي مقليه، خلي بالكم. بس يعني احنا ايه، تغيير بقى اكل يعني. بصوا يا حبايبي، اهو معايا هنا بصلايه وطماطمايه، يعني من كل حاجه حاجه صغيره كده، بصلايه وطماطمايه، وهنا عود شبت وعود كزبره وعود بقدونس وعود كرفس، من كل حاجه عود بسيط كده. وهنا ده توم على قرن فلفل كده دقهم مع بعض. احط حته منهم كده بس مش كبيره، حته بسيطه كده، وحته برده هبسه شطه كده، بس كده. وهحط بقى ايه، حبه كمون وسنه شطه بسيطه كده، يعني سنه كده بسيطه بس. وهمسك بقى ايه، اقلب بقى كل الخلطه دي مع بعضها، نص ليمونه عليها. بصوا، رشه ملح بسيطه بسيطه خالص، عشان لسه الشطه بيبقى عليها ملح، وانا دقتهم بحبه ملح، فايه ما تبقاش الحاجه حادقه مننا قوي. وطبعا السمك شغال على النار معانا اهو. بصوا بحشي كده. لو انا بقى عايزه اعمل السمكه الكبيره الشاكوره دي كده، احشيها برضو نفس الخلطه دي، احشيها برضو زي كده، بس هما بقى مش عايزينها كده محشيه يعني. ورجعنا بقى يا حبيبي، بص هنملح بقى السمك ده اهو. نحط برضو حته توم، ده حلوه كده اهو. حته هرسة شطه برضو كده، ونحط حبه كمون، حبه شطه، حسب يعني انت عايزه برضو ايه انت تظبطي ازاي. احط حته توم تاني اهو. وده بقى هسيبه لتتبيله السمك يا باشا اللي فاضل ده. السرعه في النص لونه كده اهو. طبعا هرست الشطه عليها ملح والثوم عليه ملح، فمظبوطه، مش عايزه ملح تاني عشان ما يبقاش حادق منك.
والسمك بيتشوى اهو. عشان انا هنا في الخلطه دي مكتره طبعا الحشوه يعني، انما المشوي حاطين حاجه بسيطه خالص اهو. احشي بقى كله وارجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي اهو السمك، بصوا بعد ما كان على الجنب ده وعلى الجنب ده قلبته على بطنه الاول، وبعد كده قلبته على ظهره. يعني انا قلبته على ظهره اهو الاول، وبعد كده قلبته على بطنه، ياخد برضو نفس الشوي بتاعه كده عشان يستوي من كل ناحيه. بس وده البولتي اهو بيتشوى وخلاص. هطلعه بقى واوريهولكم واحنا بنتبله مع بعض. بصوا هنا يا حبايبي اهو شوينا السمك وطلعناه. هننزل بقى عليه بالثوم وهريسه الشطه اهو، الثوم اللي احنا كنا دقينه قرن فلفل نص ليمونه كده عليها، وهنا برضو ايه، هنا كده نص ليمونه. من اول ما نزل، هو لسه نازل من النار، بس اول ما نزل على طول عصرت عليه نص ليمونه برضو. وهحط بقى حبه ملح، الحب بتاعه بقى، حبه كمون، حبه شطه، وادوب بقى ده كله مع بعضه كده. الخلطه دي هتعجبكم، خلي بالكم. اظبط بقى ملحه كده. بصوا اهو، وافضي بقى كده على الايه، على السمك. انا حاطه البولتي اهو، بصوا اهو معايا. وبعدين هفضيه بقى، يعني هسيبه بس بقى في التتبيله دي كده، وبعدين هجيب حبه ميه تاني وارجع. اهو بصوا يا حبايبي اهو، حبه ملح برضه على الميه دي، وادوب الملح كده، وانزل بقى على السمك كده. اهو بصوا، اروح نازله كده في الحاجه اللي انا كنت بقلب فيها كده، اشربه بقى ايه تاني كده. بس اسيبه بقى ايه كده في الميه بتاعته دي، يشرب منها كده، يبقى طعمه حلو. على ما اعمل بقى الرز وكده، وانا عملت السلطه اهي، ونقلي بقى السمك مع بعض. هشطب بس ايدي والم الرخامه كده وهرجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي، هنبدر بقى السمك ده. انا حطيت الطاسه على النار، وحط ده دقيق ومعلقه نشا وحبه شطه وحبه كمون اهو، وحبه ملح بس كده. بس كده اهو يا جماعه، السمك المقلي اللي احنا عملناه مع بعض، وده السمك الشخوره اللي شويناه برضو مع بعض، وده البلطي والرز وسلطه وجرجير واكله حرشه كده. تفضلوا معانا. ولو عجبكم بقى الفيديو اشتركوا بقى في القناه واعملوا لنا لايك وفعلوا زر الجرس.